اليوم طرات ليا اكبر شمس العشية في حياتي. تلاقيت انا وسكينة، هي هاد البنت اللي كتشوفوها دابا. قالت لي غادي نديك واحد المطعم وغادي ناكلو كل شيء على حسابي. من بعد ما مشينا للمطعم لقيت الصدمة، السيدة طالبه بزاف د الحوايج، الميده شوفوا شحال عامرة وما يمكنش. شنو هو هادشي كامل؟ واش من نيتك؟ هنا بديت نشك وعرفت بلي القضية فيها ان، وداكشي الصراحة اللي كنت خايف منه هو اللي طرا. يا عاوتاني باغا تمشي تاكل. انت غير بقى حاضر. المنيو هذا هو كل شغلات غير الفلافل، كنت فاكره فلافل بس. صحيح الاسم بس فلافل، بس في شغلات كثير غير الفلافل. معناتها رح اطلب كثير شغلات، واحدة بيتزا تركي، واحد دجاج بطلو، شو هي جبنه عكاوي، خليني اجربها، بدي هذه وبدي هذه، okay بما انه فلافل فلافل بدي فلافل. ما سمعتش شحال كطلب، والله ما غادي نبقى نهرب انا. سكينة شنو هو هادشي كامل؟ واش من نيتك؟ الدراري غاد تصدمت، عرفت شحال طالبة؟ غادي نهرب والله. شوف شحال، شوف كضحك باقي كيجيب. شي كيبان بنتي زوين ليا الصراحة. ضحكتي. ما عرفت منين نبدا. بدا بسلطه بعد. okay. بلاش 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 بلاش، صبر بلاتي. غنوريك واحد اللعيبة، دير بحال هكا واحد اللعيبة ديال اليوغا هكا، لصق مزيان، غتحس بواحد الطاقة واعرة. علاش؟ دابا هات انا غناكل. فين هي فرشيتي؟ فرشيتي. okay حي حي انا هنا. والله يتبني، والله تبني. شو كاين؟ راح يطلع. شو كاين؟ راح يطلع، راح يطلع. خليك تم. والله شو معي؟ شو كاين؟ حي حي شو كاين؟ حسيت شي؟ حي حي. والله تبني، والله تبني، والله تبني. غيطيح والله، شي غيطيح يهرس لي شي حاجة. صراحة بنين. حي باغي تاكل هادشي كامل، ما كتسمى هذا صح. حيد لا حيد. شو كاين؟ صافي انا نوكلك هادي، نوكلك هادي. شو والله يا شو. عرفتي والله تبني. يلا حيد، يلا حيد. بنين. وحيدي. بنين. وحيد يلا. راسك. خمسة طيح دابا على شي حاجة. نجرب. سهلة. اخيرا دابا عطيني شي حاجة باش ناكل، الصراحة كلشي كيبان كيشهي. صراحة هما عندهم بزاف ديال الحوايج زوينين. هذا كيقولوا لي مطبق، طبق هذا، طبق. هذا انت عندك هذا تا هو زوين، صفايح. okay. عندهم بزاف الحوايج زوينين. هذا السجك. من هاي؟ هادي تا هي زوينة. زيدي شنو؟ دوق صندوق هذا. فلافل هكا، دوق فلافل. ذاك النهار كنتي باغي ندوق فلافل بنات، هي. هذا زيد انت بيدي. اول مرة كندوق فلافل. غير ما تفلفلنيش تا انا. مزيان. والله زوينة. انا عرفت غيعجبك. زوينة ديال الدجاج. لحم. لحم. والله زوينة والله. انت ديما كنتي هنا. قلت لك غادي يعجبك. والله الا عمري انا نجي هنا. هذه زوينة الصراحة، كلشي زوين. كلشي عندهم زوين. داكشي اللي قلت لك. ها انت شوف، هذه جبنه. هذه؟ هذه جبنه نابلسيه كيقولوا لها هما. دوك. ليش تاكلي هادشي كامل؟ تاكلي كامل؟ آه. بلاتي غندوقك واحد اللعيبه. شنو هي؟ غادي تذوق الفول، ذوق مع هذا الخبز كي كيجي. هذا فول؟ فول، اه. واش هذا هو الفول الاردني؟ هذا فول اردني، شوف مع هذيك كي كيجي. زوين. بلاتي، هذا خبز، عرفتي شنو سميتو؟ هذا سميتو نيني مقدسي. بلاتي دابا غندوقوها مع هذا، كيشبه البطبوط ديالنا صغير. دابا هذا كله خبز بوحدو شكل. اه، شو هذيك كتشبه البطيبوط ديالنا صغير. هذا سميتو غناكل بوحدي. كل بوحدك، انا غناكل بوحدي. هذا سميتو، عرفتي هذا شنو؟ زوين هذا. سميتو شوف سميتو. هذا سميتو ميني سواري. نيش بحال البطبوط في مذاقه. زوين صراحه، كملي. شبعت. كملي، هادشي طالبه كامل في الاخر. صافي شبعت. قلت لي غادي نهضر في التليفون وضربتها بسلته. المهم فلوس السنيسله خديتهم في كرشي، الله يا ربي الله ما قدرتش تتمشى. سكينة ما عرفتش فين مشات، والله حتى خايف، عرفت واقيلا غديرها، سلتات عليا. سكينة فينك؟ انا مشيت غنخلص. دابا شنو ندير معاها؟ جابتني شحال خايبة شوف، وكتقول لي علي على حسابي كلشي، انا اللي غنخلص. اش غنديرو؟ نوض نخلصو. بكم طاولة كلها؟ كله تمام؟ عجبكم كل شيء؟ ايوه والله حلو. الف صحه. حسابكم هيك 154. فقط 154؟ والله حلو، تمام. صحة وهنا. والله شكرا.